كما قلتي اليوم درس تتمة الحلقة الماضية لأن كنا نتكلموا على الإفرازات المهبلية عند السيدات. اليوم غادي نتكلموا على الإفرازات المهبلية عند الرضع خاصة الرضيعات، عند الفتيات، عند الطفلات الفتيات، وعند الأنسات يعني اللي ما تزوجوش. طبعا في هذا السن هذا في اغلب الاحيان ما تيكونوش افرازات بحال عند السيدات، فلهذا الامهات تلقاو هذه الافرازات تيتخلعوا وتيجيو عندنا خايفين وتيقولوا بون تيظنوا بان شي امور علاش هاد الافرازات كاينين. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نفسر شنو هما هاد النوع ديال الافرازات باش السيدات ما يتخلعوش بزاف من هاد الافرازات. اذا اول حاجه غادي نهضروا على الافرازات ديال الرضع. اذا انواع ديال الافرازات الرضع كاينين ثلاثه الانواع. غادي نهضروا النوع الاول هو تيكون في الاسبوع الاول بعد الولاده، خاصة عند الفتيات. الام لما تكون تتعمل الطواليت ديال لابارتي جينيتال النساء ديالها تغسلها، تلقى واحد بحال لا كريب بلانش، بحال واحد الماده صفيحيه بيضاء لاصقه في الشفتين الداخليتين وفي الفرج ديالها. الوغ تتخلع، تقول كيفاش هادشي، تجي عندنا تتشغيل بعد تنعمل الفحص ديالي وداكشي، تنقول لها شوف ما تخافش، هذا لو فيغني. شنو هو لو فيغني؟ تعرفوا بان الطفل ملي تيكون داخل الرحم تيكون محاط بالليكيد امنيوتيك، بداك الماء تيكون الوغ واحد ديك الماده الدهنيه تتكون وتتحمي الجلد ديال الجنين في بطن امه باش داك الماء ما يدخلش الجلد ديالو ويعملوا تشققات. تصوري بحال دابا الا حطينا في هذا الكاس ديال الماء واحد الساعه ولا ساعتين الجلد ديالنا تيبقى يتنفخ. دونك هذيك الماده تتكون سي تري ايبيس و سي اون غريس اللي تتكون على الجنين كله في اللحم ديالو. وتلاحظوا الامهات تتولد، خاصه متى تولد الامهات تبقى تلاصاش فيهم داك البيبي وتتبقى تمسحوا بداك بحال زي سافون تتمسحوا. دونك هذاك واحد الطريف تيبقى لاصق داخليا. تنقول للام ما تخليش وما خصكش تحيدو باسكو تيكون لاصق في الشفتين الداخليتين وفي المهبل. تنقول ما تلصقيش، راه الفا سابسوربي بوحدو، غادي يتمص بوحدو. ثانيا اللي كاين واحد الافرازات اخرى هما عباره عن خيوط غاديين للسواد وغادي حتى للاحمرار. الوغ الام تتشوف السيده خاصه في الاسبوع الاول تنزل داك الافرازات بون تتخلع، تجي عاوتاني عندنا مخلوعه، ياك ماشي دم ياك ماشي شي امراض سرطانيه. الوغ هاد الافرازات كاينين جوج الانواع فيهم. كاين افرازات اللي تيكون تابعهم واحد الانتفاخ في المستوى ديال لو ماملون عند لو بيبي وتيكون خارج منه حتى الحليب. داكور وي سي سكون ابيل لا ماميت. دونك هادوك ملي تيكون دونك هنايا سبحان الله العظيم سي ان نقص هذاك الخط الهرموني اللي تيكون في الدماغ وتينتج الهرمون لي زورمون سيكسويل، او تتسمى هذه بالفرنسي لي ريغل دو نوريسون، او تتسمى لا ميني بوبرتي، او تتسمى لا كريز جينيتال. عند ثلاثه الاسماء. باللغه العربيه ما يمكنش نقول بون ربما نقولوا العاده الشهريه ديال الرضيع، ولكن ما غاديش ما عرفتش الترم سيانتيفيك. دونك هذه ناتجه على هذا لاكس ديال لي زورمون سيكسويال اللي الجسم تيحاول بحال تيختبر راسو بان هاد الهرمونات واش كاينين، واش خدامين، واش عطاو له السينيال، واش خرج داك الدم. اذا تنعرفوا بان الميتة عندها رحم، خرج داك الحليب في لاماميت في البزيزلات صغير، واحد الحليب تيكون منتفخ وتيكون تابعو حتى واحد لي زاكني في الوجه. هاد لو غونفلوم هادو تنقولوا للام وتنعرفوا بان ما تخلعيش. هذا هي واحد بحال نقولوا لا ميني بيبورتي اللي تتوقف من بعد واحد الاسبوع او اسبوعين وتتبقى تدخل في واحد لو سومي حتى تجي السن ديال البلوغ، عاد تجي العاده الشهريه وتيكبروا الثديان. دونك هاد تنقولوا ما تخلعيش. هذا تو افي سي ان فينومين فيزيولوجيك نورمال كي فا ساريتي افيك لو طون. دونك ما تخلعيش. بالنسبه كاين عاوتاني مره اخرى في هاد الفتيات راه تيكون دي ميتروراجي، يعني تكون سائل دم ديجا. دونك هذا الدم عاوتاني تجي الام عاوتاني مخلوعه وداك الشيء. ملي تنلقاو هذا الدم هذا ما تلقاوش مصاحبه ديال هذا العضو ديال الثدي كبير ولا شي حاجه. الوغ اش تيوقع؟ تكون عاوتاني داك البنيته في بطن امها عبر لا بلاسونطال الوشيمه تكون تاخذ الدم من امها، دونك الدم اللي فيه التغذيه فيه الاكسجين وفيه حتى الهرمونات. دونك تكون داك الهرمونات الاستروجين الهرمونات الانثويه. الوغ من تتولد داك الجنين داك الطفله وتتخرج على امها، اذا ما تبقاش ريسوفوار تتلقى داك الهرمونات ديال الانثويه. اذا لي استروجين ملي تيقلالو تيعطيونا واحد لو سين تسمى لابريكاسيون استروجينيك، يعني تيخرج واحد الدم. تنقول لها ما تخلعيش، ولكن البشرى بان بنتك انثى 100%. هذا تيودل بان عندها
المراحم ديالها مزيان. دونك ما تخلعيش هاد الافرازات عاديه لا داعي للدواء او شي حاجه غادي تمشي سبونطانيمون بوحدها. ثانيا الافرازات الاخرى اللي يمكننا نلقاو عند البنات عند الاطفال، خاصه دابا تنشوفوا لي مامون تيكون الشغل ديالهم في واحد الوقت باش يحيدوا لي كلشي عند لي زونفون ياك. دونك الام او المربيه تتبقى داك الهاجس باش تحيد له ليكوش وتابعاه، ربما غادي يدخل ليكول الميتريس يقول بون خص البيبي يكون ديال كساك يعني ما يكونش بليكوش ديالو، تتبقى مقابله محيده ليكوش بالنهار وفي الليل تدريجيا باش تدخل داك لو ريفلكس في المخ ديال داك لو بيبي باش ملي جاك بيبي ولا جاك فير لا غروند كوميسيون غادي تواليت غادي بو. الوغ الام تتبقى عاطي واحد الاهتمام كبير اون فوا داك البنيته تتحيد لاكوش تترجع تدخل الطواليت. هنا الام فين تدير واحد الغلط كبير، هنا ملي تدخل داك البنيته للطواليت خصها تدخل معاها وتعلمها ابنتي ملي دير لا غروند كوميسيون كومون سو نيتوايي، كيفاش تمسح، ملي دير بيبي كيفاش تمسح. هنا الام عند بالها صافي بنتها كبرات يوفوا حيدات لاكوش، ولكن هنا واحد الدور كبير ديال الامهات. نوجهوا واحد الرساله من المنبر ديالكم بان النساء منين ندخلوها نعلموها كيفاش تاخذ الطواليت ديالها، كيفاش تمسح يعني من لافيف لانوس، لان شي يوقع الماء البنيتات تيدخلوا للطواليت تيديروا كاشوم او كونت كوميسيون ما تيغسلوش او ماشي مزيان، ديك شويه ديال الكاكا تطلع لو فاجان وتما كاينين واحد الفطرات سكون نابيل لي شيريشيا كولي، واحد الجراثيم تيكونوا عايشين في المصران تيدخلوا المهبل ديال داك البنيته وتيعملوا لها تيديروا ان ديزيكيليبر بعدا ديال لا فلور، ومن بعد تيعملوا لها التهابات تتجينا للاسف. الام بنتها عندها واحد السيلان اصفر او اخضر وفيه لون فيه واحد الريحه كريهه وتعرفوا تجي مخلوعه، وداك الشيء تنقول لها ملي تنعملوا التحاليل داك الماء تلقاو بان داك الجرم ديال المصران طاحوا في الفاجا، وهذا ناتج على عدم كيفاش نبينوا نعلموا بنيتاتنا يديروا لا تواليت. دونك من بعد خصنا تنعطيو دي تريتمون انتيبيوتيك افيك نعلمهم كيفاش تنقول لك تجلسوا معاها كيفاش تغسل وكيفاش هذا باش ما تطيحش في هذه الامور هذه. ثانيا الافرازات اللي تنلقاو عند الفتيات في السن الانسات شي يوقع لهم خاصه دابا فصل الصيف جاي غادي نغتنم الفرصه باش نقول هذا. دونك تنعرفوا بان ذاك المهبل واحد البيئه خصها تكون دائما تكون ناشفه سيش وتكون ايري. الوغ البنيتات تكون مثلا في لا بيسين او في البحر تكون نهار كله لابسه داك المايو. الوغ داك المايو او تنقولوا البانيادور الشماليه، داك البانيادور تيكون تيخلي رطوبه في داك البلاصه، دونك ما تيحبس التهويه وتعمل واحد التعرق. داكو دونك داك لي ليكيد اللي خصو يخرج عادي ما تيخرجش ملي تيعمل هاد الامور هذا تيوقع لنا واحد لو ديسيكيليبر في لا فلور فاجينال عند الانسه، ومن بعد تيعطيها شنو تيعطيها واحد الالتهابات، تعطيها واحد الحكه، تعطيها واحد الاحمرار، ومن بعد تدوز دي ميكوز سكون ابيل عند العامه تيقولوا دي شامبينيون، وتعطيها الحكه ومن بعد تقد دوز حتى الالم ديال تحرك البول. اذا هنايا تنعطيو دي تريتمون دي زونتيبيوتيك لي زونتي ميكوزيك، وتنقولوا لهاد البنيتات هادو ماشي نهار كله تبقى لابس المايو، نو البنات اللي تيعملوا السبور في لي سال الرياضه، لان هاد الفطريات تتعيش في الحاجه اللي فيها الماء. دونك ملي دير لا بيسين ديالك او البحر ديالك تنشف مزيان الجسم ديالك وديك لي بارتي. ثانيا تنصحوهم مباشره ما يردوش يلبسوا دي ستيب الكوطون 100%، ما يديروش سينتيتيك باش داك لازون تبقى دائما ايري منشفه وما نطيحوش في هاد لي ميكوز وهاد لي فاجينيت. ثانيا تتقد البنت تمرض حتى سكون ابيل لا بارتونوليت، هي واحد الالتهاب ديال الغده كاينه في الداخل على الخارج ديال في غروند ليفر او على مستوى الشفتين باللغه العربيه الخارجيين. دونك هذوك اللي تيقدوا عاوتاني اذا كانت في هذا تنوصوا دائما البنيتات وهذا قبل ما دير الطواليت ديالك غسلي يديك بالصابون قبل، ومن بعد تقدي تمرضي راسك براسك الا ما عرفتيش كيفاش تحافظي على راسك وديري ليجين انتيم ديالك. وصراحه الدكتور كيف ما كتكلم دائما دي جيست اللي بساط جدا، يعني في دي جيست في اليومي ديالنا يقدروا يكونوا عند السيدات مثلا واللي يخليهم يتفاداو من مجموعه من الامراض ولا مجموعه من التعفنات ولا الالتهابات اللي غادي تقيس هذه المنطقه هذه. دكتور كنظن في التدخل ديالك عطيتينا ميم با التعريف ولكن عطيتينا التعريف والاسباب وايضا الانواع. انا كنشكرك صراحه حيت هنا حتى الناس غادي يفهموا السبب ديال
كل افرازات كيفاش كتكون بالضبط. غادي نمشي معك شيئا ما التشخيص اللي كيكون عندكم انتم. فاش كتجي عندكم واحد السيده عندها واحد الطفله ديالها ولا واحد الرضيع ولا واحد الفتاه ولا الانسه كتجي عندكم، شنو هما المراحل اللي كيدوز منهم التشخيص باش يمكن لكم تاكدوا ان هاد الافرازات ماشي هي افرازات اللي تقدر تنتج عندها مجموعه من الامراض، غادي نقول اللي بعض المرات تقدر تكون امراض اللي غادي تطول في المده ديالها ولا المده ديال العلاج ديالها. هنايا اول حاجه بون تيبقى التشخيص لا كونسلطاسيون عاديه، تنقولوا تحاليل ايكوغرافي نو ما تنديروا حتى شي حاجه، ما تحتاجوا حتى شي حاجه، لان تنشوفوا بان هو نورمالمون هاد لي كا هادو خصنا لما تنعملوا فحص عادي وتنطلبوا سويفي، يعني تنطلبوا بان تتبع، فهمتيني، وتنغاسيريو باسكو سي با لا بين دوموندو لي زاناليز ولا لي زورمون او شي حاجه، خاصه تعرفوا داك الشيء بسيط، ولكن تنقولها بون راجعينها من دابا 15 يوم، الا ما تحيج داك الشيء يمكننا نمشيو بعيد في التحاليل ونعملوا لي زيكوغرافي وداك الشيء، تنعرفوا هذا الشيء نورمالمون عاده هادو سون دي شوز نورمال. ولكن الحاجه الوحيده اللي تتهمنا في هذا الموضوع هذا هو كيف المحافظه على هذه البيئه ديال المهبه الخاصه عند الانسات والسيدات. هذه هي اللي خصنا نعطيوها واحد التوعيه، لان علاش؟ لان هادو هما اللي تنطيحوا فيهم، لان دابا تنعرفوا بان دائما دابا البنات او السيدات تيمشيو يشريو داك البروتيج سليب او تيشريو داك الفوطات جينيكولوجيك، وهذا هو اللي خصنا نهضروا عليه. لان علاش؟ لان هنا البنات يفكروا بان الوغ غادي نديروا دي بروتيج سليب ولا غادي نديروا دي سيرفيات جينيكولوجيك، ولكن خصنا دائما تنطلب منهم بان من قبل ما يشريو هاد المواد هذه نحاولوا عندنا الثقافه، نقلبوا داك لابواط ونقراو باش مكونه، فهمتيني. شنو الحوايج اللي ما خصهمش يكونوا في هاد لي بروتيج سليب اولا هاد لي فوالا دونك دابا تشوف دابا في الاشهارات وداك الشيء كنتو تيقولوا بون تيخليو دائما البنت تكون ناشفه، ريحه زوينه، دونك تيعطيو شي امور اللي هي تتبان جيده ولكن هي ماشي جيده للجسم ديال لا فلور فاجينال ديال لافام. اول حاجه خصها تكون اولا تكون بيو، يعني فيها كوطون بيو، ولكن اغلب هادو لي بروتيج سليب ولا هاد اللي تلقاو فيهم لو كوطون سينتيتيك مصنوع في لا سيلولوز، لا سيلولوز هي لا كول، هي برودوي شيميك. في قلنا ذاك النهار هضرنا على البيرسيسيد في المبيدات الحشريه، هضرنا على لي زاجون كولون هما فيهم لا بيب دو بوا، فيهم لا فيسكوز هي لا فيل دو سوا اللي مصوبه بالماء، سي دي غراد تعطي تسممات، تعطي هاد لي بارتيكول تيبقاو في الفاجان. ودابا تلقاو حتى في فرنسا جبنا كما جبتي هذا الموضوع هذا، دابا لقاو بان حتى في البيئه لقاو بان المراه من 20 سنه حتى ل 50 سنه تستعمل هاد لي بروتيج سليب وهاد لي طومبون وهاد هاد الفوطات جينيكولوجيك، لقاو بان تيشكلوا خطر حتى على البيئه. نعم. كما دابا حنا كنا واحد اليوم كنهضروا على هاد البلاستيك وهاد القراي، يعني الديغراداسيون رجعوا بيو ديغراداب، دابا هما رجعوا تيعانيو. الا قلت لك واحد لو شيفر مهول اللي تيعانيو به لا كونتيتي اللي تستهلك المراه، لقاو بان تقريبا ما نعرفش شي 500 مليون ديال هاد لي كونتيتي هادو اللي ما تيلقاو فين يديروا وتياثروا تيشكلوا خطر كبير على البيئه. فلهذا شنو بقاو تيديروا الشركات رجعوا تيديروا لي سيرفيات لافابل، لي بورت سليب لافابل، رجعوا داكشي ديال زمان ديال جداتنا وداكشي. فلهذا تنقولوا دائما هادشي اصطناعي راه ما تنصحوش به، دائما تنرجعوا للحاجه التقليديه. دونك رجعوا تيديروا دي سيرفيات لافابل كوطون تصبنوا، رجعوا تيصوبوا دي طومبون انترافاجين كي ابسورب لو سون اون سيليكون وتيبقاو على مدى الحياه، وتيريزيرفيو لا فلور فاجينال، وتيرجعوا لو سون لو جيل وسيليكون. حتى الان بون هذه تدير تقريبا واحد 50 اورو، يعني مده 6 شهور هي اقتصاديه، لان مده 6 شهور المراه ما تبقى تشري حتى شي حاجه ومزيان الجسم ديالها ومزيان. صوبوا لو بونج دو مير حتى هو انترافاجينال ولا على برا ومصوب حتى هو بدي شوز كي سون ناتوريل كوطون بيو. دونك تنلاحظوا بان كاع المواد المصنعه بصفه عامه وفي هذه المواد البلاستيكيه كما تتشكل خطر على الجسم الانسان راح تشكل حتى خطر على البيئه. دونك فلهذا دائما نقلبوا على المواد الغير مصنعه البلاستيكيه. وكنظن دكتور تكون متفق معايا حتى الوعي ديالنا والوعي ديال الناس بصفه عامه بالاهميه ديال الاستعمال ديال المسائل ذات جوده عاليه او البيو اللي ما غضرش بالصحه ديالنا، غادي يخلي حتى هاد الشركات هادو تعاود تفكر في استراتيجيه
ديالها، وعلاش لا حتى هي تطور الابحاث ديالها وتعطينا منتوجات اللي كتحترم الصحه ديال الانسان. هادشي دابا فرنسا دابا رجعت هاد لا توندونس هادو لي سيرفيف لافاب، هاد بروتيستيف لافاب، لان ما فيهمش هاد المواد البلاستيكيه وما فيهمش حتى داك الروائح اللي كنت يقولوا راه فيه جاسمين ولا فيه الخزامه اللي تتعمل داك الرائح سون، هذوك مواد كيميائيه اللي تتعمل لاليرجي. دونك قالوا نو باسكو هذاك الريحه الزوينه تجيب الناس تتماسكي لا فغي. الا كانت لا فام عندها اون انفيكسيون تتماسكي داك لودور اللي خصها تمشي تريطا بها. وثانيا النصيحه الاخيره اللي تنعطي هي اياك سيداتي لوطو ميديكاسيون، يعني الا حسيتي بشي دي بيرت ماشي عاديين ما تاخذش الدواء بديتك راسك، لان اش توقع لا فلور فاجينال تاخذ لا ريزيستونس وتتقوى وتمشي عند الطبيب تجينا في واحد المرحله متاخره تيصعب علينا نعالجوا داك لا فلور فاجينال. نعم، شكرا لك دكتور معاذ العالمي، اخصائي طب النساء والتمريض، دائما على مرافقتك لينا ودائما على حضورك للبرنامج وتقاسمك معنا الاستفاده لينا والمشاهدين ديالنا. شكرا اختي زينب، شكرا اخ مريم، تنشكركم على هذا البرنامج بالطور ديالكم.